Bonjour chers élèves. Donc aujourd'hui اليوم غادي نشوفوا في هذه لا فيديو لي فيغور دو ستيل اللي بقى لنا ديال اونتيغون. كنت درت لكم بقيت غدا كندير لي فيغور دو ستيل بالترتيب ديال لي سين كاملين. وصلت لاسين 15 يعني لاسين 15. دابا نكملوا من 16 حتى الاخر 16 و17 18 حتى الاخر. غادي نشوفوا جميع لي فيغور دو ستيل. حاولت جمعتهم لكم كامل في فيديو يعني باش ما يجيكمش يعني كل فيديو بوحدو. هما لي فيغور دو ستيل كاملين اللي كاينين هنايا. وهاد لي سين الاخرين اللي بقاو لينا مهمين بزاف يعني تقدر طيح شي سين وحده من هادو في الامتحان تكون انت ضابط لي فيغور دو ستيل ديالهم منها كتفهم حتى لا فراز شنو كتعني. اون فا كومونسي. crayon elle est sortie comme un fou. دونك هادي لا سين 16 اللي قبل منها لا سين 15 اللي كان ايمون كيهضر مع كريون مع بواه. وهنايا كان ايمون خرج كيجري تابع اونتيغون. هنا كريون il est sorti comme un fou بحال الحمق. دونك هنا عندنا لا كومباريزون كوم ان فو. وغادي نشوفوا في هاد لا فيديو لي زوطخ مويان اللي كنستعملوهم باش نعبروا على لا كومباريزون من غير كوم يعني باش تكونوا عارفين جميع الادوات اللي كنستعملوا في لا كومباريزون. Il est parti toucher à mort. Donc هنا هاد لا فراز هادي هاد الريبليك قالها لو كور. Il est parti toucher à mort. هنا باش كان ايمون خرج كيجري دونك هنا لو كور دخل قال له il faut faire quelque chose خصنا نديرو شي حاجه. وقال له كريون جو نو بو بلو ريان يعني ما نقدر ندير حتى شي حاجه. دونك هنا ولدو انه مشى كيجري il est parti toucher à mort. هنا ملي كنقولوا على شي واحد انه مشى يقيس الموت راه ماشي مشى يقيسها ماشي يقيس الموت يعني توشي. ولكن حنا كنقولوا دابا راه كيقلب على الموت كيقلب عليها يعني شي واحد مثلا غادي كيجري ولا غادي صايق شي حاجه وغادي كيطير كنقولوا راه كيقلب على الموت. هي هذه il est parti toucher à mort. دونك هنا عندنا hyperbole يعني هو مشى برجليه للموت. hyperbole exagération. est-ce que j'avais l'air de vouloir me sauver. est-ce que j'avais l'air. دونك هنا ملي كتشوفوا avait l'air avoir l'air j'avais l'air دونك يكون مصرف لو فيرب avoir يعني في بريزون j'ai l'air ولا l'imparfait ولا اي طون راه avait l'air يعني تبدو يعني كوم بحال من الكومباريزون يعني هذه اوتي من لي زوتي دو لا كومباريزون. au tombeau au lit nuptial au ma demeure souterraine. دونك هاد لا فراز هادي هاد الريبليك قالتها اونتيغون انها كانت يعني باش قال لها انها غادا تموت وبقات يعني كتحسر على راسها وشبهات يعني بقات كدير الميتافور يعني تشبيه او طومبو اون اللي شبهات هادو بدومور سوتيرين ولكن بلا اداه تشبيه. اونتيغون ا ان بوفر سورير عندها واحد لو سورير بوفر. دونك هنا عندنا كلمه سورير يعني ماشي كنقولوا ابتسامه فقيره ولكن يعني دابله يعني شي حاجه العكس ديال سورير ابتسامه شي حاجه اوكسيمور. هنا عندنا جوج كلمات مضادين. une terrible nouvelle. دونك هنا باش جا الميساجير وبقى كيقلب على اوريديس وقال غادي يقول لها واحد اون تيريبل واحد لا تيريبل نوفيل انا باش غادي انونسي ليها الموت ديال ولدها. دونك هذه hyperbole une terrible. Antigone est au fond de la tombe pendue au fil de sa ceinture. يعني هي في العمق يعني في الوسط ديال الطومب يعني داك القبر الحفره لا كافيرن اللي داروا ليها بوندي يعني معلقه مشنوقه في لي فيل دو سا سينتور يعني السنطه ديال هذيك الكسوه. ودي فيل بلو دي فيل فيغ يعني شدت هذاك الشيء كامل دارتهم وربطتهم. دي فيل فيغ دي فيل بلو دي فيل روج يعني خيوط حمر خضر. دونك هنا كي لوي فون كوم ان كوليي دونفون. هنا عندنا ان دي فيل يعني كيعطينا لي نوميراسيون كيعد لنا دي فيل بلو دي فيل فيغ دي فيل روج. دونك هنا انوميراسيون ما عندناش غراداسيون حيت نقدروا نسبقوا الحمار عند الخضر عند الزرق. وعندنا لا كومباريزون في الاخر راه باينه كوم ان كوليي دونفون. On voit ses cheveux blancs dans l'ombre. On voit ses cheveux blancs dans l'ombre. كنشوفوا يعني هنايا كان كريون تبع ولدو الكافيرن لو ترو يعني داك الحفره اللي لاحهم فيه من القبر. دونك هنا كنشوفوا شعرو بلون دون لومبر يعني البياض يعني شعرو بيض في الظلام. دونك هنا عندنا جوج كلمات مضادين ان شي حاجه يعني بلونش وعندنا لومبر الظلام جوج كلمات مضادين وفي نفس لا فراز ومباعدين سميتها لونتيتيز. Il n'a jamais tant ressemblé au petit garçon d'autrefois. دونك هنا باش يعني بقى هو والاب ديالو باش شافو قال ان ان جامي طون ما كيشبهش كاع داك لو بيتي غارسون ديال شحال هادي. دونك هنا ريسومبلي يعني كوم يعني ماشي هو كوم ان بيتي غارسون. ريسومبلي يعني لا كومباريزون. هاد الكلمه ديال ريسومبلي يعني من لي زوتي ديال الكومباريزون ما كاينش غير كوم. دابا شفنا افوار لير وعندنا ريسومبلي او كوم.
Aimant regarde ce vieil homme tremblant à l'autre bout de la caverne. يعني هنايا ايمون شاف باه سو فيايوم. شكون هاد لو فيايوم؟ هاد الراجل العجوز شكون؟ راه الاب ديالو، راه كريون ترومبلون شافو يعني في القنت واقف كيترعد. هو ملي جبد داك السيف هو خاف وكحز وكيترعد ترومبلون ا لوتر بو دو لا كافيرن. دونك هنايا عندنا بيريفراز. علاش؟ حيت بلاص ما نقولوا كريون يعني درنا عطيناه اللقب ديالو، لقبناه يعني هذاك الشارف. شكون هو الشارف؟ هو كريون. دونك بيريفراز هو كنعطيو لشي واحد ما كنعطيوش سميتو، وشي مدينه ما كنعطيوش سميتو ولكن كنعطيو اللقب ديالها. Elle rencontre Antigone, l'embrassant dans une immense flaque rouge. Donc, هناك aimant يعني aimant تكا على أنتيغون لومبراسو معنا كاع dans une immense يعني هما بجوجهم ماتوا وجالسين في واحد immense يعني هنايا immense فلاك روج يعني داك قلتها ديال الدم. فلاك روج شنو هي؟ فلاك روج ماشي حتى لداك الدرجه، هو الدم ماشي شويه ولكن هما قالوا فلاك روج. دونك فلاك هي شنو كتعني لنا؟ فلاك قلنا هي بركه صغيره يعني واحد البركه ديال الماء. دونك ديال الدم. غوج حمراء يعني ديال الدم. هنا عندنا ايبربول يعني زادوا فيه ماشي حتى لدرجه ديال البركه. دونك هنايا اكزاجيراسيون مبالغه. Je les ai couchés l'un près de l'autre. Enfin, ils sont lavés, maintenant reposés. دونك هنايا كيدار هنا يعني كوشي نعسو واحد حدا واحد. هما ماشي نعسو، هما راه ماتوا يعني ils sont lavés تغسلوا maintenant reposés دابا ارتاحوا. هما ماشي ارتاحوا، هما ماتوا يعني شي واحد مات كنقولوا ارتاح. ولكن هنايا باش يخفف لينا من داك الحده ديال الكلمه ديال الموت يعني بدلها لينا وقال دونك اوفيميزم هي كنرجع واحد يعني شي كلمه جارحه، شي كلمه يعني صعيبه تقال كنخفف منها شي شويه. بلاص ما نقول صافي دابا راهم ماتوا قلنا راهم كوش يعني نعسوا غوبوزي ارتاحوا. دونك هنا يعني كنخفف من واحد الكلمه. اذا اوفيميزم يعني تخفيف من شي كلمه جارحه يعني كنرجعوها على الاقل موان بروتال. une bonne femme parlant toujours de son jardin. هنا كيهضر على اوريديس يعني لا فام ديالو. قال أن une bonne femme parlant toujours de son jardin ديما كتهضر على الجردة ديالها de ses confitures de ses tricots de ses éternels tricots pour les pauvres. داكشي التريكوات اللي ديما كتخيطهم لي بوفر. دونك هنايا شنو عندنا؟ انوميراسيون حيت كيعد ان son jardin ses confitures ses tricots. دونك هنايا شنو عندنا؟ انوميراسيون حيت نقدر نقول سي تريكون عاد سي كونفيتور عاد جاردان ما عندناش بالترتيب. وفي نفس الوقت هذيك كلمه ايترنال كتعني لنا ايبربول يعني عندها تريكو دي تريكو ايترنال يعني خالدين للبوفر. هذيك ايترنال كلمه كتعني اكزاجيراسيون ماشي حتى لدرجه ديال ايترنال. C'est drôle comme les pauvres ont éternellement besoin de tricot. حنا شفنا هنا اللي قال لك هادشي مضحك بحال لي البوفر ديما محتاجين لي تريكو يعني الى الابد éternellement. ديك كلمه éternel كتعني hyperbole exagération. On dirait qu'ils n'ont besoin que de tricot. نقولوا انهم محتاجين غير التريكوات. دونك هنا عندنا احنا شفنا اوتي دو كومباريزون اللي هي on dirait. دونك لو فيرب دير يكون مصرف في اي طون راه كيعني لينا لا كومباريزون يعني نقولوا بحال كوم يعني كتعني لنا كوم on dirait la comparaison. avec le même sourire à peine un peu plus triste. يعني هنايا sourire عندنا avec le même sourire ابتسامة، وعندنا à peine peu plus triste عندنا الحزن. يعني ابتسامة والحزن جوج كلمات مضادين antithèse. on pourrait croire qu'elle dort يعني نقولوا انها elle dort. هنايا راه ماشي نعسات. on pourrait croire qu'elle dort ما كيقصدوش هنايا نعسات ولكن راه ماتت. ولكن خففنا من واحد الحاجه. اذا التخفيف عندنا euphémisme يعني خففنا من شي حاجه سلبيه كيعني euphémisme. elle aussi ils dorment tous يعني كلهم نعسوا. يعني اوريديس اوريديس و ايمون و انتيغون يعني عاوتاني اوفيميزم. داك كلمه دورمير كنقصدوا بها ماتوا. دونك هنا نقصنا شي كلمه سلبيه كنزيدو نخففوا منها نقصوا منها. 5 heures. qu'est-ce que nous avons aujourd'hui à 5 heures؟ دونك هنايا عندنا 5 heures في البدايه و 5 heures في الاخر. هذه لا ريبيتيسيون ماشي لانافور. الكلمه ملي كتبدا ليا في الاول هذيك لانافور الاول ديال كل جمله. هذه دابا في الاول ويعني في الاخر ريبيتيسيون غير تكرار عادي. سي فيني. ils sont tout de même tranquilles يعني صافي هادشي سالا دابا راهم ارتاحوا. sont tout de même tranquilles ارتاحوا يعني راه ماتوا. ارتاحوا هي ماتوا. دونك عندنا لوفيميزم. هاد لاسين الاخرى فيها لوفيميزم بزاف. euphémisme. ceux qui croyaient le contraire
même ceux qui ne croyaient rien. يعني عندنا شي وحدين croyaient le contraire croyaient وعندنا ne croyaient rien. donc هنايا عندنا ceux و ceux كتعاود لينا لا ريبيتيسيون ميم ceux بدينا في الاول ولكن هنا عندنا الوسط ريبيتيسيون وعندنا اونتيتيز جوج كلمات مضادين هي ديال كي كرويي يعني كيظنوا ولا كيصدقوا و نو كرويي غيان جوج كلمات مضادين لا نيغاسيون. مور باغي يعني موت بحال هكا تو بيان غاد بيان انيتيل بيان بوري. دونك هنا قال ان هاد الموت هاد الطريقه اللي هما ماتوا بها يعني غاد شي حاجه قاسيه انيتيل غير نافعه شي حاجه بوري. شنو كنقصدوا هنايا بوري؟ دونك بوري يعني شي حاجه فاسده مسخه يعني هاد الشيء كامل يعني هاد الموت بالطريقه الخايبه. دونك هنايا بقى كيعيد فيهم بيان غيد بيان انوتيل بيان بوري. دونك لا غراداسيون. اونتيغون اي كالمي مانتونون يعني راه دابا مكالميه مانتونون. دونك هنا كالمي كما قلنا عندنا اوفيميزم هي ماشي كالمي وساكته وهادئه ولكن راها ماتت دابا. دونك هنايا كنقص من واحد الحقيقه جارحه كنخفف منها كتعني اوفيميزم. ان غران ابيزمون تريست طومب سور تاب واحد الابيزمون واحد الارتياح واحد الراحه طاحت على تاب. دونك هنايا طاحت على سور تاب طومب سور تاب يعني جات على تاب. تاب يعني ماشي تاب المدينه ولكن على الناس ديال تاب. دونك هنايا عندنا ميتونيمي عندنا التعويض سور تاب. كلمه تاب راه هي يعني البوبل الشعب ديال تاب. وعندنا اوكزيمور جوج كلمات مضادين هو ابيزمون واحد الارتياح وعندنا تريست عندنا حزن يعني ابيزمون تريست جوج كلمات مضادين حدا حدا. دونك هنا في هاد لا فراز هادي عندنا جوج ديال لي فيغور دو ستيل.